مشاهدينا يا مرحبا بكم من جديد معانا، واكيد نجمتي في الاستوديو شذى حسون. وشذى، شو سالفه التمثيل؟ ان شاء الله بتكونين ضيفه شرف على مسلسل هوامير الصحراء جزء 3 ولا هذه اشاعه؟ لا، هي مو إشاعة. صحيح جاني طلب على أنه أمثل كتمثيل، يعني أكثر من ضيفة شرف. ضيفة شرف تكون بحلقة واحدة أو بالضبط. اثنين، بس أنه دوري كان أكبر. يعني سووا لي دور درامي غير أنه فني باسمي. باسمك يعني كشذى حسون، يعني أيوة. حتمثل في هوامير الصحراء. أكيد تجربة جيدة، وهوامير الصحراء من المسلسلات الجميلة جدا لفت الانتباه. ويلفت الانتباه ولاقي نجاح جميل يعني بالخليج. بس يعني بتصور حيكون في صعوبة أنه أقدر أسويه. ليش؟ سواء كتوقيت، يعني بالنسبة لي هو حيجي ويا توقيت الألبوم، فسالفة صعبة يعني شوي علي. بس أكيد يعني كان بيكون بيشرفني يعني. فهسه لأول مرة أقول له إنه ما راح. فاعتذرتي. إيه، صار في اعتذار مني لهم إنه ما راح أقدر أسويه. إن شاء الله أكيد بيهمني أمثل يعني وأنا ممثلة قبل، يعني ما توني مسوية بغيت لك، هذه مش التجربه الاولى، يعني مو ما كانت تجربة، وكان دور التجربه الاولى بطولة كانت يعني. رسائل من رجل ميت عمل انتاج مصري سوري وعراقي. صحيح. ف كان دور جميل ودور بطولة، وكنت مع فنانين كبار جدا يعني، وكان له أهداف اجتماعية وسياسية يعني. كيف لقيتي امرك في التمثيل؟ شوفي، حلو التمثيل، بس محتاج هواية وقت وانرجي يعني مثلا أنا هسه مثلا إذا أريد أمثل، حابة أمثل دور سينمائي. ايوه حلو. بس دور سينمائي لفت شيء يكون عربي. فهمتي شلون؟ مو بمصري يكون خاص. يعني لا، ممكن يكون مصري مثلا بس يكون عربيا يشاهد. فهمتي شلون؟ يعني ما يكون مثلا لا بلد واحد أو ايوه. كيف العمل اللي سويتيه انتاج مصري؟ يعني عربي خليط. بالنسبه لي شركات الانتاج، تفكرين تفتحين شركه انتاج؟ انا عندي شركه انتاج ببيروت. أيوة. اسمها سول برودكشن. هذه سويتها بعد شي سنه ونص من تخرجي من ستار اكاديمي، ويعني هي اللي انتجت اول كليبين اللي هم وعد هذه عرقوب. شركه تنتج فقط لشذى حسون؟ فقط. حلو. فقط. ما تسعين انه شوفي، أنا أسعى مثلا أكيد يعني أسعى أنه مثلا إذا أنظم فيها مهرجانات، حفلات من خلال الشركة. بس كإنتاج لفنانين ثانيين، أتصور اليوم أنا صعبة، ما أكذب عليك وأقول لك لا ويهمني أجيب فنانين ثانيين، لأنه هذه مسؤولية. ما أريد أتحمل مسؤولية وأني ما أقدر أسويها. يعني هواية ناس يحبون ياخذوا المسؤوليات وهم ما قادرين عليها. فأنت عارفة من أول. فأنا أعرف من الأول. اليوم أنا ما أقدر أتحمل هذه المسؤولية الكبيرة، بس أكيد يعني في الفيوتشر إن شاء الله يعني إذا أقدر أكيد توسعين 100% بيهمني إنه أنتج، وإني أدعم مثل ما لقيت ناس يدعموني اليوم، فأكيد يهمني إنه أدعم ناس محتاجين لهذا الشيء. غنيتي بالفرنسي، بالإيطالي، بالإسباني، بالعربي، بالإنجليزي، ما شاء الله، يعني كثير لغات. إذا اليوم أنت في حالة حزن، والحزن دائما يكون الإنسان فيه صادق، أي لهجة أو أي لغة تختارينها تعبر عنك؟ حقيقة ما عندي لغة. أحس الموسيقى ما إلها لغة. يعني ممكن أسمع عربي وإنجليزي وفرنسي، وكل واحدة تأثر فيها بمحل يعني، وممكن نفس الإحساس أحسه. ما يعني الموسيقى، فهمتي شلون؟ يعني ما بنقدر نقول. الحين لو قلت لك فكري لي أقرب أغنية في بالك تغنيها هسه. أيوة. أنت الحين حزينة ولا سعيدة؟ أنا نص نص. نص نص. شو ممكن أغني؟ أيوه. أقول لك أنا اللي أحبها كثير، وعد عرقوب. وعد عرقوب.
لا هسه أنا مو اوكي مو بمود واحد على ركوب، مع انه ايه موجوده، بس حابه اغني فد شيء كلاسيك. راح اغني مثلا روح يلا اوكي. روح ما بدي غرامك، روح ولا بدي اياك، لا بسكوتك لا بكلامك لا بحنانك لا بأساك. روح ما بدي غرامك، روح ولا بدي اياك، لا بسكوتك لا بكلامك لا بحنانك لا بأساك. صعبة حياتي بدونك، بعرف راح اشتاق وغار، لكن أهون من وجودك حدي وأنا بقلبي نار. روح روح. الله. اشكروني يا زين ما اخترت لانه وايد حلوه. الله كثير حلوه. مشاهدينا بنتابع مجموعه صور وشذا بتعلق على كل صوره بتشاهدها، ونبتدي باول صوره. الله. طبعا الفنان الرائع أستاذ سعدون جابر من الفنانين اللي أعتز بهم كعراقية، وأكيد طبعا كل العراقيين يعتزون بأنه عنا فنان حقيقي موجود بيناتنا. ما كان في لقاء، عمرنا ما التقينا، بس هواية اتصالات بيناتنا. بتمنى يكون اكو عمل بيني وبينه، وطبعا أنا في كل حفلاتي دائما أحب أنه أغني من أغانيه. صوت رائع، فنان جميل، وأتمنى له التوفيق، وأتمنى يكون أكو لقاء قريب بيننا إن شاء الله. يعني كان يفترض أو متوقع بأنه هو اللي يكون المشرف على إصدارك الجديد. صحيح، كان لازم هو يكون مشرف على كل الشق العراقي. أيوة. بس كان في صعوبة، تعرفين يعني لما كنت ببيروت كنت أحاول أفتش على أغاني عراقية، كان هواية صعوبة، أنه كان هواية يجيني أغاني عراقية ما أحس فيهم بالطريقة، طبعا مو من خلاله، فحاولت اتصال فيه حتى يساعدني. فبس هي قصة وقت وبعد، فهمتي شلون؟ غير انه هو يسافر هوايه وموجود بسوريا وفي الامارات، دول ثانيه. فبس هي فتره، يعني انا لما ابتديت اشتغل كان اوريدي خلاص، يعني فات الوقت. كان يفترض ايضا انه يقدم لك عمل من اعماله وتعيدين تجديده. هذا المشروع بعده موجود. أيوة. بس حيكون انفرادي بشكل اكبر واهم، يعني ما اريد احطها بس اغنيه بالبوم. يعني اليوم انا دا افكر اسوي البوم كامل اغني فيه كل الاغاني التراثيه، مو بس العراقيه وحتى الاغاني القديمه الحلوه لعده فنانين وفنانات في الوطن العربي. حلو. اللقب بسفير الاغنيه العراقيه الاستاذ سعدون جابر، وايضا قيصر كاظم الساهر ايضا لقب بسفير الاغنيه العراقيه. هل يجوز برايك توزيع الالقاب بين اكثر من نجم؟ مو مشكله، ليش لا؟ يعني اذا يستاهل، يعني كل واحد يستاهل فيهم. طبعا فنان كبير سعدون جابر من الفنانين الكبار، واكيد هو سفير الاغنيه العراقيه في مرحله ما ولهسه، يعني باغانيه. وكاظم نفس الشيء، يعني هو سفير الاغنيه العراقيه والاغنيه العربيه، يعني بعد يعني غنى اغاني قصائد لنزار قباني. فهو هل شذا حسون اليوم سفيره ايضا للاغنيه العراقيه؟ بيشرفني، يهمني جدا انه اكون سفيره للاغنيه العراقيه. مو بس الاغنيه العراقيه، تعرفي هو انا عراقيه، فكل شيء اغنيه هو من العراق يغنى لكل العالم. فما احب اني
اوريدي ما احب ابدا تصنيفات مال لا اغني، احب اغني عراقي واحب اغني خليجي واحب اغني مصري واحب اغني لبناني. كل هذول اللهجات لهم طعم ولهم خصوصيه يعني. استاذ سعدون جابر قال بانه الفن العراقي يندثر، هل توافقين الراي؟ أنا طبعا أكيد يعني مقارنة مع الفن العراقي قبل، يعني في السبعينات الثمانينات حتى قبل، يعني أكيد كان في ثروة وثورة في كل الأوطان. يعني الأغنية العراقية لما تنسمع يعني كانت هي، بعتبر هي كانت الأولى يعني، ومنها هواية أشكال غناء وجدت في بلدان ثانية. فالأغنية العراقية هي أغنية يعني معروفة جدا بغناء، بأنه غنية وثرية يعني. وبالنسبة ل وجود فنانين مثلكم فعلا سفراء للعراق، ومثل ما انت قلتي اعيد تجديد الاغنيه العراقيه، تذكرين اغاني العمالقه اللي رحلوا. ليش تندثر؟ ليش ممكن تندثر الاغنيه العراقيه؟ تندثر لان اليوم اللي نشوف يعني اكو فنانين قلائل جدا اللي موجودين في الساحه الفنيه يغنون الاغنيه العراقيه، مع أن الأغنية العراقية محبوبة جدا. وأنا هذا الشيء طبعا أنا صرت أعرفه أكثر وأكثر لما تعمقت أكثر يعني في الفن، وصرت أسافر أكثر. والصوت النسائي نادر يعني، أنت قد تكونين الوحيدة في الساحة حاليا المطربة العراقية. صحيح يعني، بس عشان هيك أنا اليوم يعني دا أحاول من خلال هذا الألبوم، من خلال الأغاني اللي قدمتها وراح أقدمها، أنه يكون في حث أكثر، أنه أنا بيهمني يكون في فنانات عراقيات موجودين في الساحة الفنية، لأنه ماكو فنانة لبنانية واحدة أو ماكو فنانة سورية واحدة. أو بس يعني بأمانة شذا، مو إنك أنت تتربعين على عرش الحين الأغنية العراقية. نعم. كونك كأنثى وحيدة، يعني قلتي تتمنين التواجد. بس ما عندي مشكله يكون في فنانات ثانيين. اكيد انا مبسوطه اليوم انه اعتبر من الفنانات الموجودين وعراقيا ومعروفين في الوطن العربي. بس حلو انه يكون في، بالعكس حلو يكون في اصوات عراقيه حلوه، ليش لا؟ بالعكس يعني شوفي الرزقه، إذا راح تجي راح تجي، إذا ما راح تجي ما راح تجي. صحيح. يعني أنا مو من النوع اللي راح أفكر لا وأريد أكون أنا الوحيدة. طبعا كل شخص فينا في أنانية معينة، بس بنفس الوقت أنا هذا الشيء ما راح ما بيزعجني أبدا يعني. سؤال الفنان سعدون جابر عن ماجد المهندس وكاظم الساهر، قال الأول يعرف ماذا يعني أما الثاني فلا. هل تعتبرين هذا صراع بين الكبار؟ هذا شيء عادي جدا. شوفي الصراع بين الفنانين بصفة عامة صغارا كانوا أو كبار، هذا شيء جدا أنا بعتبر هذا من الضروري ومن المفروض بهار الحياة موجود. بهار الفن. إنه يكون في هذا النوع من المناوشات الحلوة يعني مو أكيد إذا ما تطلع على نوع من الاحترام وهذا، فإذا بالعكس هذا الشيء بيخلي الفنان يشتغل على نفسه أكثر ويحب يعطي أكثر. وطبعا من المستفيد غير أنه الجمهور والناس بالأغاني والأعمال. على طاري ماجد المهندس، وأكيد إحنا نوجه له أكبر تحية، كان يفترض فيديو بينك وبينه؟ لا، كان مفترض يكون أكو أغنية من ألحانه. أيوة. بس بسبب اشتغاله بالحفلات وما شاء الله يعني أتمنى له التوفيق. الفنان ماجد من الفنانين اللي أنا أفتخر فيهم كفنانة، وأفتخر فيهم كعراقية يعني. ف مو زعلانة. هذه مرحلة يعني، هذه الخطوة إذا ما تسوت اليوم أكيد حتسوى باكر يعني. بشكل عام شذا، لقيتي الدعم المطربين العراقيين مثل الأستاذ كاظم والأسماء الكبيرة؟ يعني خليني ألف بطريقة غير. لما شاهدتي مثلا القيصر بأغنية المحكمة مع المطربة أسماء المنور، يعني أكيد نوجه لهم أكبر تحية. جميل. بينك وبين قرارة نفسك ما قلتي أنا أولى، أنا أحق بهذا العمل؟